عندنا مده انا في الجروب puisque j'ai des relations à l'intérieur des relations amicales, des gens que je connais. Bizerte c'est tout petit en fait, donc et tout le monde à Bizerte connaît ce qui se passe à la maternité de Bizerte. ما عندهمش معناها ما عندهمش matériel. Imaginez un hôpital, مستشفى جهوي يلم من المنزل بورقيبه العوز راس الجبل الغزاله toutes les régions de Bizerte فيه que 2 couveuses. Pour tout ce monde-là, بنزرت في بالي فيها 500,000 ساكن. 2 couveuses والجمعة هذه la deuxième couveuse تحت طنبال. Donc ces gens-là travaillent avec une seule couveuse. ما عندهمش شوف بيبران. Donc فما des infirmières مشاو لموا فلوس وشراو ميكرووند والا يسخنوا لي بيبران تاع لي بيبي sur les radiateurs. Et situation catastrophique. احنا وقتها سمعنا اللي فما le deuxième étage consacré le service néonatal. Il était en travaux supposé باش الصغيرات نتاع النيونات يطلعوا على رواحهم في بلاصتهم وكل شيء. جينا ثبتوا شويه في الحكايه نلقاو لي ترافو الاعتمادات تثبت ولي ترافو sont supposés يوفيو en 2017. احنا on était en mars 2019 وما فماش افونسمون. معناها état chaotique, تدخل les services néonates هذيا des décombres, un décor de guerre catastrophique. رينا même une médecin qui معناها وقت لي غارد نتاعها حتى جريه وبجنبها اليجور معناها والحجر وشي ملوح وكل. بون قلنا احنا كمجتمع مدني on doit faire une réaction على خاطر توا احنا وصلنا للوقت في بلادنا معناها سي ان مومون شارنيير بالنسبه ليا اللي لازم تصير صحوه. Il y a un grand manque de conscience parmi la population tunisienne وحتى الطبقه المثقفه وكل. On peut changer les choses. لازم المجتمع المدني بالحق يتحرك على خاطر عندنا برشا حقوق. On a le droit de regard, on a le droit تاع المراقبه ان احنا نراقبوا وعندنا الحق زيدا حتى باش ناخذوا لي فاكتور نشوفوا الصفقات العموميه مع شكون وكيفاش وبقداش ووقتاش توفى. هذا الكل حق معناها مكفول من الدستور. نورمالمون المجتمع المدني يستغلوا او ماكسيموم بور ايسيي دافونسي ان بو. احنا كيما قلت لك صافي 6 موا هكاكا 6 موا 8 موا كي كنتبعوا في الحكايه نتاع الماترنيتي ومن بعد مالوغوزمون تصير الفاجعه نتاع ديبي مارس في سبيطار الرابطه نتاع لي بيبي الله يرحمهم اللي توفاو. سيتي فريمون اون كاتاستروف هيومان صارت في بلادنا وسا ايدي مالوغوزمون ما نعرفش نجم نقول اوغوزمون ولا مالوغوزمون سا ايدي زادا لافونسمون نتاع الدوسيي هذايا باش احنا اون ا بو فير انكور بلوس بريسيون على السلطات المحليه باش يحلوه الدوسي وباش يشوفوا سكي سباس وباش يتحرك. دونك لو 21 مارس D'ailleurs, je tiens à remercier Madame Menel Gharbi, association Maram, car elle était là pour me soutenir, pour m'aider, pour tourner les regards vers ce dossier-là. باش تكلم مع عبيد باش نشوفوا كيفاش نلقاو حل الحكايه. دونك لو 21 مارس dernier on a été convoqué par الوالي نتاع بنزرت موجود وقتها الوالي والمدير الجهوي للصحه المدير الجهوي للتجهيز المعتمد الاول ورئيس البلديه ومعاهم النائب بشير لازم. دونك لا بلو اوت سفير معناها دو بوفوار نتاع في ولايه بنزرت تلمت مع بعضها. الوالي قال لنا باش نعمل ايشيونس في الحكايه هذه. Il va faire son possible pour que d'ici un mois les travaux يوفاو. Et effectivement, le lundi, le jeudi, il y a eu une réunion d'urgence au sein de la maternité. Tous les intervenants, بمقاولين، بإداريين، بالوالي، كلهم ils étaient là. زاد cadre médical, cadre administratif, الناس الكل تلمت pour trouver une solution.
الويلي يعطيه الصحة سخر شكون من وزارة التجهيز باش يولي انتر كيمي مسيو ماترنيتي هو باش يتلهي بالمشروع هذايا وباش يأمن معناها لا كومونيكاسيون اي لا لوجيستيك انتر لي ديفيرون انترفونون المقاول نتاع الفلويد نتاع الالكتريسيتي نتاع الباتيمون وحنا بيان ايفيدامون قاعدين نراقبوا عن كثب قاعدين نمشيو خاطر نحبوا نتبعوا ليشيونس هذيا ونحبوا لي ترافو يمشيو بون هما قاعدين يمشيو ان ريتم لون توا اون اسبير نتمنى انه هما من بعد فينالمون باش يفون اكسيليري ان بو لي ترافو باش يكملوا في لي زيشيونس اللي عطاهم لهم الوالي وحنا هوني باش نراقبوا